سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله. فصيد جمال الدين يرمي من الإسلام أن يقول النصوص أولا ثم إسلام الحكومة ثانيا ورد ذلك في الدين فتحتوي إلى الشرع من طريق إسلام الحكومة وجمال الدين الإسلام الحكومة من طريق إسلام الشرع فتحت يقول إن الحكومة أوان إذا صلح الرأي صلحت الرأي والغاية الدستور فإذا وزع ونفذ الخير كل الخير من أمتي. ويقول جمال الدين إن القوة النامية لأي أمة لا يكون لها قيمة حقيقة إلا إذا تبعد من نفس الأمة وأي مهندس نيابي يأمر بتشكيله ملك أو أمير أو قوة أو أجنبية محرك له فهو الذي مفهوم موقوف